اجمل شاطئ في سكيكدا. Marche arrière، marche arrière، garer هنا، garer، تعوم مع الحوت. تحويسة هذه المرة كانت لواحد من أكثر الشواطئ غير المعروفة في الساحل السكيكدي، والانطلاق لهذا المكان كان من شاطئ واد بيبي سيرا على الأقدام. هاي ليكم l'équipe، واد بيبي، هاي الجزيرة تاع واد بيبي. حنا حنهبطوا لهنا، هاي الهبطة منه ورا الشجرة هذه. كي تلقاو طريق هكا صعيبة اعرفوا باللي المكان راهو قوة، واعرفوا الصح باللي الشط راهو معزول. اخيرا وصلنا لل port روما. Souffrance هذه كامل على جال هذا المكان الرائع. هذا السطحة خاوتي على جالتها سمي هذا الشاطئ بال port romain او الميناء الروماني، parce que كانوا يستخدموه الرومان كميناء صغير لزوارق الصيد تاعهم او السفن تاعهم، كانوا يربطوها لهنا وخيروه parce que جاي كي شغل crique ما يهيج ولا ايفار. ربطوني انا هنا. نربطوك. ربطوني هنا، انا ما نرجعش نخدم. ها وين كانوا يقاريو خاوتي السفن تاعهم هنا وهنا normal. البلاصة مش normal. نعوم وحدنا.